كانوا يلعبوا برا، من المومين قطع دراري، وهو جاب الكاميوت باش تتلي هرب هرب، واللي دعسها دعسها، جات فيه ثلاثة تاعنا، زوجة في الكومه، زوجة في الكومه، وهذه ايمت وهذوك ما عرف الساعة وتاع زوج ولاد بنتي، وهذه بنت بني اللي مات، بنت بني. واش تحكينا عليها؟ واش تحكينا عليها؟ واش ولي نحكي عليها؟ ما نقدرش، الصبر ما نقدرش. الصباح صبحت هنا تقري في الاولاد هي. ها تقول لها حتى من تقول لهم قولوا واحد قولوا زوج للبنات اللي معاه. قلت لها اروح الشيخه لهنا وخاطي الطريق وعلمهم. دارت خاطي الطريق، جاء الكاميو. هاد السمانه رحت لل village، جاء الكاميو هذا كيما قال لك الطفل حتى عمها. الصباح جيت 10:30، 11 تاع الصباح، كانت لهنا في الدار. خرجت معايا، سلمت عليها وقالت لي انا راح نلعب مع الولاد الهاو، جبدوا خاطر روحي ما côté خاطر لي خاطي الطريق. انا مشيت بواحد الدرجة ولا درجين، وهما قالوا لي بعد هو قاسهم الكاميو وهما في خمسه. اللي واقفة توفات. هذوك كانوا قاعدين في الارض، راحوا تحت ال pare-chocs، شغل دزهم. ها كي ضربها هي لصقها في الحيط ودخل بها لداخل، دزهم بال pare-chocs من تحت. طلبوا من السلطات تشوف لنا الحل مع الشاحنات هذو، بك الحامه كاملة قسمتنا كاملة تفوت المفرغه هذه، ومش بلاصة المفرغه هذه والله ما.